وبالغوا في مطالبهم. قالوا له فجر لنا هذه الصخرة حتى يخرج منها ناقة عشراء حتى نؤمن بك. فصلى لله ركعتين ورجى الله سبحانه وتعالى ودعاه أن يستجيب لطلبهم لعلهم يهتدون. فانفجرت هذه الصخرة وخرجت منها ناقة عشراء، وطالبهم ألا يؤذوا هذه الناقة، لم يستمعوا لنصيحته فعقروا الناقة. وعاقبهم ربنا تبارك وتعالى بالصيحة والصاعقة والرجفة. وأنا زرت هذه المنطقة، يعجب الإنسان، عظامهم لا تزال موجودة في مساكنهم إلى اليوم، إلى الآن، والله عظامهم لا تزال موجودة، يعني لم يدفنوا، لم يجوا من يدفنهم، لأن الصاعقة والصيحة والرجفة دمرتهم في آن واحد. الذين نجوا مع سيدنا صالح عليه السلام لجأوا إلى مكة المكرمة وعاشوا على التوحيد، وجاء من نسلهم ثقيف الذين سكنوا الطائف. وثقيف كانت أمة مسلمة، أمة